فاطمة. أنا عاوز أعيش معاك هنا يا ابن عم. أعيش معاك وأشتغل معاك. وبصراحة المزرعة دي مزرعة راجل محترم. ما ينفعش أقعد فيها واحد هربان من السجن. يا حسن مش قادر في جدعان ليه؟ السكر مقاتلنا يا باشا. سي حسن. إيه يا فاطمة؟ أنا باين إني عايز عاوز أخش أنام. أنا عارف يا بنت إن علي عشيقك. وحشتيني يا بنت. دي حرام. البرشامة دي بتعمل المعجزات. يبقى تكتب كل حاجة باسمي. ماني بكرهك. لا أنت بتحبيني. أنت بتحبيني وأنا بحبك يا فاطمة. لو أي حد قرب المزرعة تخرج. بعت نفسك ليه يا فاطمة؟ واللي حصل بيني وبينك ده محدش عارف عنه حاجة. الست ما بتحملش غير من الراجل اللي بتحبه. وأني ما بحبكش. رحمز الله على حسن. بتحرق نفسها بنفسها واللي حواليها. مسي بالخير يا أخوي. مسي بالخير يا فاطمة.